السعال الديكي هو عدوى بكتيرية شديدة، ويطلق عليها هذا الاسم لأن صوتها يشبه صوت نباح الديك، وتزداد فرص الإصابة بالسعال الديكي لدى الصغار أكثر من الكبار، ولكنها يمكن أن تصيب الأشخاص البالغين أيضا. عادة ما تبدأ أعراض المرض مثل نزلات البرد، فتكون على هيئة سيلان الأنف وانسداده، بالإضافة إلى العطس والسعال الخفيف، وقد يصحبها حمى. وبعد مرور أسبوع إلى أسبوعين يبدأ السعال الشديد وتظهر الأعراض، ومع ذلك قد يعاني كل شخص من الأعراض بشكل مختلف. فيما يلي أعراض السعال الديكي عند الصغار: إصدار صوت الديك أثناء الاستنشاق. يتسبب السعال الديكي بإصدار صوت شهقة مثل نباح الديك في نهاية السعال، فهذه علامة واضحة على الإصابة بالسعال الديكي. ويكون هذا الصوت واضحا عند إصابة الصغار بهذا المرض أكثر من الكبار، ولكن يمكن أن يحدث للكبار أيضا. تكرار واستمرار نوبات السعال: يؤدي السعال الديكي إلى نوبات السعال المستمرة، والتي لا يمكن السيطرة عليها أو إيقافها، ما يؤدي إلى الشعور بالتعب الشديد. وعلى الرغم من أن نزلات البرد الحادة أو أمراض الجهاز التنفسي الأخرى تسبب نوبات السعال، ولكن يصعب إيقاف الكحة الناتجة عن السعال الديكي. التقيؤ بسبب السعال: نتيجة لشدة السعال واستمراره، يمكن أن يتسبب السعال الديكي في حدوث التقيؤ، ويكون القيء مصحوبا بمخاط سميك، ويمكن أن يتسبب كثرة القيء في حدوث الجفاف. ولتفادي حدوث القيء بعد نوبات السعال، يجب الحرص على تناول وجبات خفيفة وصحية، وخاصة خلال فترة الإصابة بالسعال الديكي. المخاط السميك: يعد المخاط السميك أحد أعراض السعال الديكي، حيث أن السعال يقوم بطرد هذا المخاط السميك إلى خارج الحلق، وينتج المخاط عن الالتهاب الشديد الذي يصيب الممرات الهوائية. ويمكن تقليل المخاط والسعال من خلال تناول مشروبات الأعشاب الدافئة. احمرار أو ازرقاق الوجه: يمكن أن يتسبب السعال الديكي في احمرار وجه الصغير أو تحوله للون الأزرق في حالة المعاناة من صعوبة التنفس، ويرجع ذلك إلى شدة السعال وتكرره، وفي هذه الحالة يجب مساعدة الطفل على التنفس لتجنب المخاطر الصحية التي يمكن أن تصيبه. أعراض السعال الديكي عند الكبار: غالبا ما تكون أعراض السعال الديكي عند الكبار خفيفة، وتشمل سيلان الأنف، العطس، ارتفاع طفيف في درجة الحرارة، سعال خفيف، عيون دامعة، الشعور بالتعب. علاج السعال الديكي: عادة ما يصف الطبيب المضادات الحيوية لعلاج السعال الديكي، والتي تساعد في منع انتشار العدوى والقضاء عليها قبل تفاقم الأعراض. وبالإضافة إلى استخدام الدواء للعلاج، يجب القيام ببعض الإجراءات المنزلية لتخفيف السعال الديكي، وتشمل شرب كثير من السوائل الدافئة. تساعد السوائل الدافئة مثل اليانسون والبابونج والكراوية في تخفيف السعال الديكي. تناول وجبات صغيرة وصحية: ينصح بتجنب الوجبات الدسمة وغير الصحية، لأنها تسبب تفاقم المشكلة، ويجب تناول الأطعمة الصحية التي تعزز الجسم بالعناصر الغذائية التي يحتاجها، وأهمها الخضروات والفاكهة. تجنب محفزات السعال: يجب عدم التعرض إلى الأشياء التي تحفز السعال مثل الأتربة والمواد الكيميائية المهيجة. الحصول على الراحة: يحتاج مريض السعال الديكي إلى الحصول على الراحة ليتمكن الجهاز المناعي من القيام بوظائفه بصورة جيدة للتخلص من العدوى.